رسولا من الأميين يتلو عليهم آياته المنزلة هدى للمتقين ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة المفسرة له ليكونوا من المهتدين وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يسرعون بالحق المبين ولا يخافون في الله لومة لائم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يوم يقوم الناس لرب العالمين. وعلى أساتذتنا ومشايخنا النابغين الذين قضوا حياتهم في تربية أجيال لإحياء الدين وحفظوا العلوم النبوية في صدور الطالبين، خصوصا على من تحصلنا في أكنافهم علم الحديث النبوي العظيم. أجددهم بالذكر الشيخ محمد نعيم المفتي رئيس هذه الجامعة، والشيخ أبو محمد عبد الحميد الغوري القادري، وعلى سائر أساتذتنا أجمعين أطال الله بقاءهم وفيوضهم وبركاتهم على الدارسين وجعلهم الوارثين لجنة الفردوس خالدين. أما بعد، باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القصاص العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. فلقد من الله على العبد الفقير إلى الصمد المتين محمد سهيل بن جان بهادر بقراءة أحاديث خاتم النبيين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين أجمعين، على الشيوخ المبجلين الشيخ أبي محمد عبد الحميد والشيخ محمد نعيم المفتي والشيخ أبي سعيد عزيز الرحمن حفظهم الله أجمعين. قالوا حدثنا الشيخ المفتي الأعظم ولي حسن الكوفي قال حدثنا الشيخ حسين أحمد المدني قال حدثنا الشيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حدثنا الشيخان رشيد أحمد الجنوبي ومحمد قاسم النانوطي كلاهما عن الشيخ العارف بالله الشعبي الغني المجددي عن الشيخ هشام محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن الشيخ مسلم الهند الشيخ شاولي الله أحمد بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي قال حدثنا الشيخ عبد الله محمد بن إبراهيم المردي قال حدثنا الشيخ إبراهيم المردي قال حدثنا الشيخ أحمد القشاشي قال حدثنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشناوي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال حدثنا الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا الشيخ الحافظ شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني قال حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التلوخي قال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن علي بن طالب الحجار قال حدثنا الشيخ سراج الدين حسين بن المبارك الزبيدي قال حدثنا الشيخ عبد الأول بن عيسى بن شعيب الهروي قال حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداوودي قال حدثنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف بن الفرابري قال حدثنا الشيخ الإمام الفضل والعالم الجهبذ أجل هؤلاء العلماء أفضل المحدثين الإمام الهمام الحافظ الحجة فريد عصره وحيد دهره أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن الجزبة الجعفي البخاري نور الله مرقده وبرد الله مرجعه وقدس الله ثراه